Guys، مثل ما شايفين وصلنا على حفلة ميلاد أسامة، فالمفروض كلنا ندخل نعمل له مفاجأة، بس ما حدا داخل. ورجيتكم ال outfit، كثير ناس، كمية ناس غير متوقعين، فوق ال 200 شخص، 400 شخص، فما أعرف عم مين سلمت عم مين ما سلمت، اللي سلمت عليه please sorry. فكثير ناس، ليه أنا توترت مع إنه كل حياتي بشوف ناس، بس هالمرة توترت ما بعرف ليش. اجا رح يدخل guys هلا، مبدئيا هو رح يفاجئنا. ماشي صح لسه؟ في عراضة جوا، بدي اصور لكم winery. انا بدي اصور لكم يا جماعة، انا اول من يعلم، فانتوا احضروا story عشان تعرفوا كل شيء. واي الله بحب الناس هيك. هاي بطمان يا جماعة. صاحب مبدأ بطل الدراسة وتقول أنا هبدأ يجي الشيطان. العب يلا العب يلا العب يلا العب يلا. Guys شوف كم yay yay. في 50 story زيادة من عندي. اقسم بالله انك سارة معك شاحن تعيريني كم charge؟ ناسي شاحنها بالاستوديو. الله يعين، انا عصانة تعبانة. انا بدي شحن. Shit، بدنا نصور stories. Han sto alene. مشان الله، بتعرف بعيد ميلادك قد ايه؟ 395 frame. لا يا زلمة. ولا عليك. صورت. الله يفضح عينك، ما نزل التليفون من ايدها. مشان الله يعني. لحتى خلص معنا صار تحدي بيني وبينك. لا ما هو صار، ما هي هاي وينه؟ ما هو اسمع اسمع بيحكوا لنا اجى من ساعة ونص. من جد بتحكي؟ guys عم يلعبوا منافسة مين بيجيب اعلى score. اذا انا اكثر منك بفوز، انا 400. لا خلص. okay، المركز الاول، الثاني، الثالث. ما عبرتها بالبوكس منيح. الله من الخاتم. بده يكسر رقم MK. بده يورجينا بيتر عضلات. تعال صاحبي. ما بيجيبه، ما no way. oh my God، في شيء غلط، في شيء غلط. وين الجيم وين؟ قاعد جلال. انا بقول لك شو الفكرة، على فكرة انت عم تعمل تكنيك انه عم تضرب هيك هيك، عم تضرب انت هيك. يا اول شيء ضربتها هيك. صارت منافسه عن جد، الناس رح يتخانقوا عن جد. بسم الله بسم الله، رح يرقص باليه. لا لا مش انا جبت اكثر منك. معيوده معيوده والله العظيم. شو معيوده يعني؟ اوه ايدي سحبت ايدي. انا جبت اكثر منك. كم جبت؟ جبت اعلى منه 450 جبت والله. كيف؟ انا بقول لك كيف، بكره بعلمك. بس ادخل touch، شوف عضلاتك. اوهو حش تعزز يا زلمة لو دفعتك مش. انا بعدك، ها انا بعدك 500. بجيب اكثر منك، ها بتعرف اني بجيب اكثر منك؟ راهني؟ براهن. امسك من 1000 ل 1000. شغلوا لي اياها. ثواني، 1000 درهم يا جماعة. 1000 درهم؟ 1000 درهم. لا لا okay okay بعدها شهد. 1000 درهم. لا لا 1000 درهم يعني. 3 2 1. oh my God اكثر. اللي عليك، اللي عليك 1000. شهد شهد تعي. شو اللي عليك يا 1000؟ اللي عليك بدي 1000 درهم. يلا يلا شهد. شهد يلا شهد. ليش ترفع الكوع؟ عشان اعرف. يلا شهد you can do it. okay شوف مين اكثر واحد. انس اكثر منه، انس اكثر منه. okay شوف مين اكثر واحد. انس اكثر منه، انس اكثر منه. okay شوف مين اكثر واحد. انس اكثر منه، انس اكثر منه. okay. Enkelte betaler.